السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي هذا الفيديو يلقاكم وانتم في اتم الصحة والعافيه. الله يجازيكم بخير. الا كنتوا اول مرة كتشوفوا هذه القناه، ضغطوا على زر ال like وديروا واحد التعليق زوين باش هكا القناة تطلع وتشاف اكثر. الله يجازيكم بخير، وقفوا مع اختكم وديروني اختكم ومن عائلتكم. الله يجازيكم بخير ودعموا هذه القناة باش تكبر. انا راه كنحاول كندير كل ما في طاقتي وكندير ما في جهدي باش ان هذه القناة تطلع وترجع كيف ما كانت ان شاء الله. الله يجازيكم بخير، خدموا معايا وديروا هاد الصدقة الجاريه، الله يخليكم، ما غتخسروا حتى شي حاجه. like وتفرجوا في الفيديو اطول مده، يعني اطول وقت. الله يجازيكم بخير والله يخطيكم عليا. وال partage ال partage، الله يجازيكم عني كل خير. بالنسبة للفيديو ديال اليوم، هو عبارة على les modèles اللي ما تباعوش في هذا الاسبوع. غادي نبدا ندير لكم بحال هكا يوم في الاسبوع او لا هذا، نجمع لكم يعني les modèles اللي ما تباعوش. راه بزاف ديال الناس كنقول لهم راه تباعوا، ولكن ملي كنوقفوا على المعقول يعني ما كيتباعوش. فلهذا داكشي علاش انا قررت انني نبدا نحط لكم فيديو في الاسبوع فيه يعني فيه السلعة اللي ما تباعتش في الاسبوع كامل. هكا الحمد لله ربي كيجيب التيسير، يعني كتباع من بعد. ثاني شيء، بالنسبة للتليفون، الله يجازيكم بخير، راه لا يكلف الله نفسا الا وسعها. راه عليا واحد الضغط، راه ما نقولش لكم. راه الا بغيت غير نخرج نقضي شي غرض راه كنلقى واحد 60 80 مكالمه. الله يجازيكم بخير، يعني غير سمحوا لي، انا كنعتذر، انا ماشي كنلوم شي حد، يعني انا بالعكس انا بالفرحه عليا، ولكن راه لا جهدي لا جهد الله. راه يعني حتى انا راه غير على قد الحال، يعني كنحاول انني راه كتهضر معايا بعض المرات شي مراة او شي اخت، يعني كتعيط ليا راه خاصني نعطيها وقتها. راه كاينه اللي كنبقى نهضر معاها نص ساعه، ساعة الا ربع، كنبقاو appel، كتهضر معايا، تشرح ليا، نشرح ليها، يعني ونعطيها الخاطر. هادي شنو غادي يكفيك، شنو اللي ما غاديش يكفيك. الا كان ما غيكفيهاش كنقول لها غير annuler تجي شي سلعه اخرى. يعني كنتفاهموا على l'unité اللي غتبغي تخدم به، يعني بزاف ديال les détails. فملي كنجي انا ما كنجي فين نكمل l'appel حتى كنلقى الواتساب ما شاء الله راه يعني غادي تبلونطا. فالله يجازيكم بخير، غير عذروني، غير عذروني فقط. راه دابا حاولت انني نجاوب في الواتساب ما امكن، داكشي اللي قدرت عليه، وباقي عامر، يعني باقي يعني les messages ديال سيمانه او لا 10 ايام باقي ما رديتش عليهم لان الضغط كتير. الله يجازيكم بخير، التمسوا لي العذر. انا والله العظيم ماذا بيا انني ندير لكم خاطركم كاملين ونهضر معكم كاملين، ولكن راه ما كرهتش، راه ما كرهتش، راه بيدي انني ندير نمره اخرى ونكلف مثلا شي بنت او شي حاجة تجاوبكم، ولكن بغيت نجاوبكم انا ونعطيكم les détails انا، ويعني نتواصل معكم انا. هادشي اللي كاين، الله يجازيكم بخير. وهذا الا كان كيدل على شيء فانه كيدل على الحب ديالكم ليا وعلى الثقة ديالكم اللي كديروا فيا. هذه هي اهم حاجه. هادشي اللي كاين. الى فشحال من وحده كنرجع نقرا les messages ديالها من بعد 5 ايام، 10 ايام، كنلقاها تقلقات وسباتني في audio. والله العظيم الا كنقدم اعتذاري، وسمحوا لي، سمحوا لي، سمحوا لي، اللي ما جاوبتوش يسمح لي، وكنعتذر منكم كاملين. وبالنسبة للفيديو ديال اليوم، اللي شافت، اللي كانت déjà شايفه هادشي دوزو، اللي كان والمها وبغات تشوف فمرحبا بكم والسلام عليكم. بالنسبة لهذا، العشاق ال blanc cassé واللوينات ما شاء الله، كاين ال vert aqua، كاين الموطارد، كاين ال grenat ciel، ما شاء الله، يعني رائع هذا الموديل، دائما كنجيبو كيمشي تبارك الله ما شاء الله. هذه داره كبيره، كيف ما كتعرفوا دائما الطروفه الكبار راه كيكونوا دايرين الثمن شويه، ولكن شي حاجة اللي مليحه. ها نتوما شوفوا دارك شي حاجة روعه. غادي نحل ان شاء الله ال motif ديال الديبارات ونرجع معاكم. ال motif الثاني رائع، اللهم بارك، شي حاجة اللي ما نشكرهاش، راه ما شاء الله شاكرة راسها. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله les détails، شوفوا لي الثوب كيفاش داير، qualité غزاله ورائعه. ها نتوما اللهم بارك، شي حاجة اللي qualité ما نهضروش عليها. بالنسبة للموزونه راه فيها خفيفة ما كثيراش. ها نتوما شوفوا لي ما شاء الله، والطروفه اللي كبار، الطروفه دائما اللي كبار. دائما كنقول لكم المليح، اللي بغات المليح راه كتزيد شوية الثمن، راكم عارفين هادشي، كتزيدي شوية الثمن وتاخدي شي حاجة اللي معتبره. بالنسبة لهذا الثمن ديالو 1500 درهم، ولكن شي حاجة روعه روعه ما شاء الله. باقين فيه les motifs ديال les petits coussins و les cale dos، هانتوما شوفوا باقين فيه les motifs ديال les petits coussins و les cale dos. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لهاد المطروزه هادي. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، رائعة كتحمق. راه واخا كندوخكم معايا ولكن غير صبروا معايا شوية الله يجازيكم بخير. ها نتوما شوفوا لي ما شاء الله، نحل معكم هذا الطرف ونرجع معاكم. شوفوا لي اللهم بارك، رائعة. هذه غتخيط بالبوردو او لا اي لون، فيها بزاف ديال الالوان غادي تخيط به، غادي تجي غزاله. شوفوا لي ما شاء الله. ولكن هاد الحزمة هذه ما كبيراش يعني بزاف، moyenne يعني، تقدر تفرش لكم شي séjour كبير شوية، ما كبيرش بزاف عاوتاني شي صالون اللي كبير بزاف، ولكن راه غزاله ورائعه. ونسرح لكم الطريفات الاخرين ونرجع معاكم. وهذه bande طويلة كيف ما كتشوفوا، bande اللي طويلة هذه ممكن تخرجوا بها المخاد نص نص، يعني نص بهذا ونص تكملوه بال simple، ويدخل بيناتهم لسان او لا غرغار، غادي يجي غزال. هادو les motifs حتى هما ممكن تخدموهم مخاد او لا تخدموهم في les cale dos، les petits coussins، المهم عندكم الاختيارات. هاد الالوان تبارك الله انا راه عارفاهم، عارفاكم كتبغيو هاد النوع يعني ديال الالوان، خصوصا ال blanc cassé اللي كيكون معاه البوردو، فكيكون عليه اقبال كبير عند الناس. الحمد لله انا كنحاول نرضي جميع الناس، اللي عنده اللي ما عندوش، وحتى يعني في الالوان في كل شيء كنحاول نرضي كل شيء. ها انتم شوفوا تبارك الله هاد الحزمة هذه غزاله اللهم بارك، يعني رائعة جدا. شوفوا لي تبارك الله كيف ما قلت لكم، يعني راه داره اللي متوسطه. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، والالوان رائعة وغزاله. شوفوا لي ما شاء الله، يعني كاين ما يدار في هاد الحزمة هادي. ما تديوش على صوتي، المهم كنحاول انني نفيق. ها انتم كيف ما كتشوفوا رائعة وغزاله. بالنسبة لهذه ممكن تخرجوا بها 10 المخاد وربعه ديال الديبارات، ممكن اكثر او اقل على حساب الشكل اللي بغيتو تخرجوا به الصالون ديالكم. والثمن ديالها هو 700 درهم، ثمن جد مناسب، غزاله ورائعة وبصحتكم وراحتكم. غادي ندوزو ان شاء الله لهذا الموديل هذا مطروز السلطان اللي دوزت لكم في الكحل، هذا في ال beige blanc cassé، فيه لوينات غزاله، فيه ال vert aqua، فيه الموطارد، فيه بزاف ديال اللوينات، شي حاجة اللي روعه اللهم بارك. حتى هذه داره اللي شوية يعني ما كبيراش بزاف وما صغيراش بزاف. ها نتوما شوفوا لي اللهم بارك، يعني تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي تبارك الله العدد يعني راه كاين، شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي اللهم بارك، يعني راه كنجيب لكم حزمات اللي نقيين وشي حاجة اللي زوينة. ها نتوما شوفوا لي تبارك الله الطريفات، شي حاجة اللي غزاله ورائعة. الحمد لله دائما كنحاول انني نجيب لكم احسن ما كاين. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. ومع هاد المخدة هادي مخيطه، ها نتوما شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، هادي déjà راها مخيطه مقاده، وباقي ما شاء الله les motifs، les petits coussins، les cale dos، كلشي كاين، كلشي تبارك الله ما شاء الله. وكاين طرف كبير ديال الديبارات اللي بغات الديبارات. ها نتوما شوفوا لي الطرف اللهم بارك قداش، يعني الطرف راه كبير. شوفوا لي اللهم بارك. نحاول انني نقرب لكم، ما كنبغيش نقرب لكم بزاف عاوتاني، ولكن ضروري خاصكم تشوفوا اللوينات اللي داخلين الوسط. ها نتوما شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. وهذه الورده، شوفوا لي تبارك الله، ها هي الورده، شي حاجة اللي روعه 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 اللهم بارك، شي حاجة اللي غزاله. شوفوا لي ما شاء الله. وباقي الباندا، شوفوا باقي الباندا اللي بغى يخرج مخاد نصها بهذا ال motif ونصها simple، يعني راه تبارك الله كاينين زعما الطريفات. بالنسبة للثمن ديال هذا الموديل هذا فهو 600 درهم فقط. نتوما طريفات كبار ما شاء الله، كاين العدد ديال المخاد، يعني تبارك الله ما شاء الله. الثمن فقط 600 درهم. بالنسبة لهذا الموديل كاين عاوتاني هنا كاينين جوج حزمات، كاين الفرق بيناتهم. كاينه حزمه غنحطها لكم دابا تشوفوها، وكاينه حزمه راه هي اخر موديل، هي الاخرى. كاين واحد الفرق بسيط بيناتهم، يعني بغيت نقولوا لكم دابا قبل يعني ما اتصل بيا شي وحده تقول لي بغيتهم بجوج، بغيت مثلا هاد اللي فيها ال matelassé والاخرى الاخر وحده. بالنسبة الاخرى راه مطروزه بالبيض بحال الابيض، ها هو blanc cassé. وبالنسبة لهذه مطروزه بالذهبي. هذا هو الفرق اللي كاين بيناتهم بالباج. ها نتوما الا بان لكم غادي يبان لكم، نحاول انني نبعد باش يبان لكم شوية. ها هو كيبان دابا، هنا غادي يبان لكم بيض وهنا غادي يبان لكم شوية مصفر، اما الارضية راهم بحال بحال. غادي نكمل معاكم الحزمة تشوفوها. غادي نبقاو دائما في الحزمة، غادي نبقاو دائما في الحزمة العملاقة الشهيرة بها انايا. انتم شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، شوفوا لي اللهم بارك، شوفوا لي الخير، خير مولانا اللهم بارك. شوفوا انا صراحة راه فاش كنلقى السلعة وكتكون ديال تحميره الوجه راه كتبان عليا، يعني انا كنفرح. ها انتم شوفوا لي اللهم بارك، شوفوا لي ال matelassé راه ما عندك تبارك الله ديال الصالون تفرشولك. شوفي لي تبارك الله ما شاء الله، هنايا راه ال matelassé تبارك الله. شوفوا قداش، شوفوا ليا هادو غير الباندات قداش، شوفي ليا الباندا قداش اللهم بارك. هنا كاينين جوج باندات تبارك الله. شوفي ليا الباندا الاخرى ها هي تبارك الله ما شاء الله، يعني ودائما matelassé شي حاجة لي روعه، مزونه خفيفة، يعني تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة اللي غزاله روعه ما نهضروش عليها. شوفوا لي ما شاء الله ال motif الثاني، يعني ما شاء الله باش تخدموا، يعني كاين الخير. شوفي لي ما شاء الله الصم، هاد المطروزه هذه هي اللي tendance دابا، يعني اخر ما كاين في المطروز. شوفي لي تبارك الله ما شاء الله، شوفي لي شي حاجة ديال تحميره الوجه، يعني ما غاديش تحاشمني معاكم ان شاء الله باذن الله. شوفوا لي اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك اللهم بارك. غادي نحل معاكم ان شاء الله هذا الطرف ونرجع. شوفي لي اختي اللهم بارك تبارك الله تبارك الله تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. والارضيه ديال هذه راها blanc cassé، الارضية ديالها blanc cassé. الاولى كانت beige taupe، هذه blanc cassé. ها نتوما شوفوا لي تبارك الله طريفات روعه، يعني ما نهضروش على هادشي. كيف ما كتشوفوا شي حاجة اللي روعه اللهم بارك، شي حاجة اللي زوينة وغزاله رائعة تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي الطريفات، شي حاجة اللي روعه. حتى هذا راه طريف اللي كبير شوية، ها هو طريفات دائما اللي كبار، شي حاجة اللي زوينة اللهم بارك، صراحة كتحمق. شوفي ليا les détails تبارك الله ما شاء الله، ومعاها مازال طريفات اخرين. شوفي ما شاء الله اللهم بارك، يعني كاين الخير. انا راه وريتكم راه كاينين من هذا جوج دارات، ولكن هذا راه وريتكم الفرق بيناتهم. يعني هاد الورده الدخلانيه مخدومة بالصفر، واخر موديل الورده ديالو مخدومة بالباج مفتوح بزاف. ها انتم تبارك الله راه باقي الخير باقي اللهم بارك باش تخدموا، يعني تبارك الله ما شاء الله. شوفوا لي اللهم بارك، شي حاجة اللي زوينة وغزاله ورائعة وديال تحميره الوجه. هذه داره كبيرة كبيرة بزاف، الثمن ديالها 1000 درهم. مرحبا بكم والف مرحبا. métrage اللي كبير ما شاء الله، فيه طريفات اللي كبار. ها انتم كيف ما كتشوفوا، هذه راه ممكن تخرج لكم جوج مخاد. ها هو face، ها انتم ها هو face وديروا اللور simple، وها هو face عاوتاني وديروا اللور simple. ها انتم شوفوا ما شاء الله، ها انتم شوفوا. وبالنسبة للطريفات كاينين طريفات كبار، يعني هاد الحزمة هادي غزاله صراحة. شوفوا ليا ما شاء الله الطروفه قداش. غادي نحل معاكم الطرف بالطرف بشوية بشوية، ما تابعانا حتى شي حاجة. مهم هو انكم تشوفوا الحزمة اللي غتاخذوا تشوفوها مزيان. نسرح الثوب ونرجع معاكم. هاد الطرف هذا ما كبيرش بزاف، ولكن ها نتوما كيف ما كتشوفوا ممكن تخرجوا منه نص مخده اولا اللي عجبكم. يعني ممكن ديروا نص مخده بهذا ونص مخده بهذا، على حسب نتوما كيفاش بغيتو تخرجوا الصالون ديالكم. فالشكل ديالكم نتوما اللي بغيتو تخرجوا به هو اللي كيحكم. هذا تقريبا راه قدو، ها نتوما شوفوا ليا ما شاء الله ال délavé ديال البروكار، ال délavé ديال البروكار، ها نتوما شوفوا ليا اللهم بارك، شي حاجة اللي روعه. هذا هو الطرف الكبير كاع ما شاء الله. انا غادي نحلو ونرجع معاكم. ها انتم كيف ما كتشوفوا راه باقي من هاد الجهة هادي وباقي من ديك الجهة. مهم انا كنحاول انني نوريكم غير، ها انتم شوفوا ما شاء الله الطرف كبير اللهم بارك، ومازال طروفه. هذا حتى هو كبير تقريبا قدو اولا صغير منه شوية. ها هو يعني ما شاء الله هاد الحزمة هادي راه يعني راه صالون كبير. شوفوا ما شاء الله فيها هاد الكالدو مخيطه، درت لكم معاها هاد الكالدو هادي ها هي مخيطه ناضيه. وكاين هنايا الورده، يعني الباندا ديال الورده ها هي، شوفوا ما شاء الله. وكاينه هنايا مخده مخيطه كاملة، شوفوا ليا ما شاء الله، هذه يمكن مخده ديال 70، ها هي مخيطه كاملة. face دايرينو بهذا ال motif و face دايرينو بهذا ال motif. بالنسبة لهاد الحزمة هذه الثمن ديالها هو 300 درهم فقط، 300 درهم ثمن جد مناسب، راه طروفه اللي كبار. ومرحبا بكم والف مرحبا. هذا حتى هو هذا في ال ciel في ال doré، شي حاجة اللي رائعة، طروفه دائما اللي كبار، طروفه طريفه دائما اللي كبار. هذا راه ممكن ديروه، هذا الطرف هذا ممكن ديروه ديبارات، يعني تبارك الله ما شاء الله غزال. شوفوا ليا ما شاء الله كيفاش داير كيحمق. بالنسبة لهادي راه مخده كاملة يعني مسورجيه مقاده، ها نتوما شوفوا بالسورجي ديالها بكل شيء، يعني ديروا ليها غير الظهر وها نتوما مفرشي. شوفوا ليا اللهم بارك. ها هي وحده اخرى حتى هي كاملة بروكار، شوفوا لي اللهم بارك. يعني اليوم اللي شدت الفيديو من الاول حتى الاخر تفرجت فيه مزيان غتعرف انه فيديو رائع صراحة، كله هوته، كله ما شاء الله هوته. هاد الباندا هادي بالنسبة اللي بغات تخدم نص بهاد الورده ونص بهاد ال motif، على حسب نتوما والذوق ديالكم، شوفوا اللي عجبكم. بالنسبة لهذا ممكن ديروه ديبارات اولا نص مخده، اللي عجبكم كيبقى لكم الاختيار. ها نتوما شوفوا لي اللهم بارك، رائع رائع. بالنسبة لهادي كاينين هنا 4 ديال الفيصان، ها نتوما شوفوا تبارك الله كاينين هنا 4 كاملة بروكار. ها نتوما شوفوا لي، ها وحده، ها جوج، ها 3، ها 4، يعني 4 المخاد كاملين بروكار على جوج، هي 6 من غير هادوك اللي غادي يتخدموا نص نص. يعني تبارك الله ما شاء الله هذه داره غزاله. شوفوا لي ما شاء الله، شوفوا لي هذا ممكن تخدموه départ، يعني راه كنجيب لكم المليح والله العظيم الا كنجيب لكم بحال الا كنتقدى لراسي. شوفوا اللهم بارك، هذا طرف كبير غنحلو معاكم ونرجع. شوفوا لي اللهم بارك، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. ها نتوما غيقولوا لي والله ما عندكم السبه، ما عندكمش العذر، ما عندكمش العذر انكم ما تفرشوش. شوفوا تبارك الله، شوفوا لي ما شاء الله، يعني رائع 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 كيحمق. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، باقي الخير، les petits coussins، les cales dos، كلشي كاين، كلشي كاين، يعني غير اللي ما بغاش اللي يفرش. بالنسبة للثمن ديال هاد الحزمة فهو 300 درهم فقط، الثمن ديال الدراوش وثمن ديال la promotion. من غير ال promotion راه غنبيع هادشي بكثر، ولكن ماشي مشكل، ماشي خسارة فيكم. مرحبا والف الف مليون مرحبا. بالنسبة لهذا الموديل هذا عفوا، جيتو سرحتو باش ما يجيش الفيديو طويل بزاف اكثر من القياس. هذا تقريبا بحال داك ال rose bébé الاول اللي حطيت لكم، هذا ال blanc cassé ديالو معرق كامل، ما كاين لا هذا، ما كاين لا موزونة لا حتى شي حاجة. رائع، طروفه كبار دائما، طروفه كبار. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، شي حاجة اللي ادميه وغزاله، غزاله classe، يعني ما نتناقشوش عليها. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، يعني انا كنجيب لكم حاجة المليحه، حاجة المليحه، واخا طريفات ودايرين الثمن شوية، ولكن حاجة اللي غتخرج لكم صالون على حقه وطريقه. باش نكونوا واضحين. شوفوا لي، اللهم بارك، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة فيها طريفات ديال ال départ ات، ها هما. كاين هذا الطرف كبير، نحل معكم هذا الطرف الكبير. بالنسبة لهذا طرف كبير شويه، ها انتم كيف ما كتشوفوا رائع. ها انتم كيف ما كتشوفوا شي حاجة اللي روعه، اللهم بارك. هذا يدخل معاه البوردو، غادي يجي غزال ورائع. وكاينين مازال طريفات، ها هما كيف ما كتشوفوا. سمحوا لي على هاد الروينه هادي. ها انتم كيف ما كتشوفوا باقي هاد الطرف هذا حتى هو، سمحوا لي. ها انتم شوفوا لي، اللهم بارك، باقي هاد الطرف هذا. بالنسبة لهاد الحزمة هادي مخرجه لكم 10 ديال المخاد وربعه ديال ال départ ات، ولكن دائما كنقولها ممكن تخرج لكم اكثر وممكن تخرج لكم قل على حساب الشكل اللي بغيتو الصالون ديالكم. وبالنسبة للثمن ديالها فهو 1200 درهم. مرحبا بكم. غادي ندوزو دابا ان شاء الله لهاد المطروزه هادي. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، رائعة كتحمق. راه واخا كندوخكم معايا ولكن غير صبروا معايا شوية الله يجازيكم بخير. ها انتم شوفوا لي ما شاء الله، نحل معكم هذا الطرف ونرجع معاكم. شوفوا لي اللهم بارك، رائعة. هذه غتخيط بالبوردو او لا اي لون، فيها بزاف ديال الالوان غادي تخيط به، غادي تجي غزاله. شوفوا لي ما شاء الله. ولكن هاد الحزمة هذه ما كبيراش يعني بزاف، moyen يعني تقدر تفرش لكم شي séjour كبير شوية، ما كبيرش بزاف عاوتاني شي صالون اللي كبير بزاف، ولكن راه غزاله ورائعة. ونسرح لكم الطريفات الاخرين ونرجع معاكم. وهذه bande طويلة كيف ما كتشوفوا، bande اللي طويلة هذه ممكن تخرجوا بها المخاد نص نص، يعني نص بهذا ونص تكملوه بال simple، ويدخل بيناتهم لسان او لا غرغار، غادي يجي غزال. هادو les motifs حتى هما ممكن تخدموهم مخاد او لا تخدموهم في les cale-dos، les petits coussins. المهم عندكم الاختيارات. هاد الالوان تبارك الله انا راه عارفاهم، عارفاكم كتبغيو هاد النوع يعني ديال الالوان، خصوصا ال blanc cassé اللي كيكون معاه البوردو، فكيكون عليه اقبال كبير عند الناس. الحمد لله انا كنحاول نرضي جميع الناس، اللي عنده اللي ما عندوش، وحتى يعني في الالوان في كل شيء كنحاول نرضي كل شيء. ها انتم شوفوا تبارك الله، هاد الحزمة هذه غزاله اللهم بارك، يعني رائعة جدا. شوفوا لي تبارك الله، كيف ما قلت لكم يعني راه داره اللي متوسطه. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، والالوان رائعة وغزاله. شوفوا لي ما شاء الله، يعني كاين ما يدار في هذه الحزمة هذه. ما تديوش على صوتي، المهم كنحاول انني نفيق. ها انتم كيف ما كتشوفوا رائعة وغزاله. بالنسبة لهذه ممكن تخرجوا بها 10 المخاد وربعه ديال ال départ ات، ممكن اكثر او اقل على حساب الشكل اللي بغيتو تخرجوا به الصالون ديالكم. والثمن ديالها هو 700 درهم، ثمن جد مناسب، غزاله ورائعة وبصحتكم وراحتكم. مرحبا. غادي ندوزو دابا لهاد البروكار الرائع هذا، دائما كنجيبو لكم ما شاء الله كيمشي. هذا في الذهبي، في البيج والذهبي bombé، شي حاجة اللي رائعة وغزاله. شوفوا لي اللهم بارك كيفاش داير، كنحاول انني نوريكم باش تشوفوا. كاينين 4 ديال المخد غيجيوكم كلهم هكا، هانتوما شوفوا ما شاء الله، 4 كلهم غادي يجيوكم بروكار بحال هكا، 4 ديال المخاد. بالنسبة لهذا ها هو هذا ال motif هذا، شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، طرف كبير يعني تبارك الله شي حاجة اللي غزاله. ها هو الظهر ديالو. انا صراحة كيحمقني هذا الموديل ديال البروكار، هذا الطرف كبير ديال ال départ ات اولا اللي بغيتو حتى من بعدو نحلو ليكم. وبالنسبة للما باقي ديال المخاد، ها نتوما شوفوا لي ما شاء الله، 4 قلنا غادي يجيوكم كاملين، و 13 مخده غتجيكم نص بالبروكا بهذا البوكي. تقدروا تكملوا بهذا مثلا، تقدروا تكملوا بهذا اولا بال simple، غادي يجيكم غزال ورائع. هذه راه bande كبيرة، ها هي bande كبيرة. وهذا راه هو الطرف اللي غيخرج لكم المخاد الكبار. نحلو معاكم ونرجع. ها نتوما كيف ما كتشوفوا رائع وغزال. ها نتوما شوفوا ما شاء الله، وهذا هو الظهر ديالو، شي حاجة اللي رائعة. ها نتوما اللهم بارك. بالنسبة راه هذا هو الطرف الكبير. غنحل معكم هذا الطرف هذا ونرجع معكم. بالنسبة لهذا هو الطرف، ممكن ديروه ديبارات او لا ديروا به اللي عجبكم. مهم ها نتوما راه طرف كبير ما شاء الله، بحال ال délavé، style ديالو بحال ال délavé ها نتوما. وبالنسبة للثمن ديال هاد الحزمة هادي فهو 400 درهم، ثمن جد مناسب. راه داره كبيرة تبارك الله، فيها 17 مخده، وممكن انه يخرج لكم les petits coussins و les cales d'eau. راه ما شاء الله هاد الطرف راه كبير، وهذا راه تخرجوا منه الديبارات. غادي ندوزو دابا لهاد البروكار رائع. ها هو هذا ما عرفتش كيفاش نقول لكم هاد اللون، المهم gris مغلوق ولا ها انتم. نحاول انني نبعد، هذا هو اللون الحقيقي ديالو اللي كيبان لكم في التليفون. ها انتم شوفوا ما شاء الله، حتى هذه حزمه غزاله. دائما كنجيب لكم حاجة اللي زوينه، اللهم بارك. شوفوا لي تبارك الله ما شاء الله، هذه حزمه غزاله. هذه حزمه فيها مخاد وفيها جوج فرماجات، غزاله صراحة حمقتني. شوفوا لي اللهم بارك، شوفوا تبارك الله ما شاء الله. كنحاول انني نحل باش ما يجيش الفيديو عاوتاني طويل بزاف. هانتوما هذا بحال ال délavé، ممكن تخدموا به les petits coussins و les cales d'eau. المهم اللي عجبكم هادشي كنقترح عليكم وانتوما كتشوفوا اللي بغيتو. هانتوما شوفوا لي اللهم بارك، يعني المخاد بغيتو تخدموا الديبارات، les petits coussins، les cales d'eau. ها شوفوا لي ما شاء الله. بالنسبة لهذه راه هي الفرماجه الاولى، ها هي فرماجه مخيطه هذه، ها هي رائعة. ها نتوما شوفوا راه غير ها هي مديور ليها السورجي ديالها وكلشي. ها نتوما ها هو ال doublure ديالها. شوفوا لي ما شاء الله الورده ديالو كيفاش دايرة كتحمق. ها نتوما اللهم بارك غزاله. وباقي ما شاء الله باقي الطريفات، وباقي الفرماجه الثانية. ها هي الفرماجه الثانية، هذه هي الفرماجه الثانية. باقي الباندات تبارك الله ديال المخاد. وبالنسبة للثمن ديالو فهو 300 درهم فقط، 300 درهم. مرحبا بكم.